أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولا سوف يؤتيك ربك فتردى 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 ولا سوف يؤتيك ربك فتردى. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।